الدراري، اليوم معكم ايكويو في فيديو جديد. اليوم غادي نلعبوا لعبه ماينكرافت من سلسلة ال hardcore الدراري. المهم ان شاء الله الدراري اليوم غادي نصيبوا منطقة للجمال الدراري واللي غادي تكون هنا. وطبعا جهزت الدراري الاغراض اللي غادي نحتاجو باش نوجدوا المنطقة ديال الجمال الدراري. المهم حطيت هنا الاغراض اللي غنحتاجو للجمال الدراري. ان شاء الله الدراري يعجبكم هذا الفيديو، وبقاو تكتبوا لي تحديات اسطوريين باش نعمروا بهم المنطقة الدراري. المهم خليكم مع الفيديو. بما انه الدراري في الحلقة اللي فاتت قتلنا التنين ولاو عندنا shulker ات، داكشي علاش ولينا نقدروا نحطوا بلوكات ونديروا شحال من حاجة. المهم الدراري هادو هما الاغراض اللي غادي نحتاجو باش نصيبوا المنطقة. المهم الدراري غادي نقاد هنا المنطقة شوية، غادي نحطها هنا. وان شاء الله هاد ال farm ديال ال sugar cane اللي صاوبت هنايا عطاتني كميات مزيانين، باقي ليا غير نصايب creeper farm، ولكن بغيت نديرها في شي بلاصة بعيدة على المنطقة ديالي الدراري. هانتوما كما كتشوفوا هادشي effect فيها غير شوية، غير مني كنكون كنجمع في الخشب صافي كتعطيني هاد الكميات. المهم الدراري دابا غادي نجيو وغادي نطلعوا الاغراض ديالنا الفوق، غادي نخليو غير ال pickaxe وال axe. nice nice. المهم الدراري غادي نحاولوا نصايب واحد الارضية عشوائية بحال هكا، ونجيبو هذا هنا وهذا هنا بحال هكا. nice nice. هذه بحال هكا تقريبا، نديرو وحده هنا ونطلعوه هنا. والله ما عرفت الدراري واش كيطلع فوق البلوكات ولا لا، حيت هو راه طويل، داكشي علاش ما عرفتش. المهم انا غنجرب، الا كان كيطلع راه غادي ندير. خاصني slab ات، غيخصوني slab ات الدراري. nice okay، غنجيبو هاد ال slab هذا غنحطو واحد هنا، وهنايا غادي نحطو هذا stairs، لا wool، نحطو ال wool هنايا. صافي الدراري نبقاو غاديين بالترتيب تنصايبو شي دائرة بحال هكا كبيرة. Monkey. okay الدراري بعد ما سالينا من السور ديال الحظيرة، جاني السور ما بيهش مزيان الدراري. دابا غادي نجيو الدراري مثلا لهنا، غادي نحفروا بحال واحد الحفرة بحال هكا غارقة شوية صافي، وباش نقادو فيها الدراري واحد المنطقة ديال الماء ديال الشرب ديالهم، ونديرو حداها شوية ديال هاد الشيء بحال هكا صافي. راه مازال غادي نزيد الرملة في الارض، غير هو كنقاد بعدا في هاد الشيء في الاول باش نبقى عاقل عليه كيفاش داير. دابا غادي نحيد هاد الارضية كاملة وغادي نحولها للرمال. okay الدراري مشيت جبت شوية ديال اللوز، ال leaves ماشي اللوز يا هاد كويو، ماشي اللوز سميتهم ال leaves. المهم الدراري مشيت جبت شوية ال leaves، وعاد باش جبت معاهم هاد سميتو، خلي الخشبات هنا. وجبت شوية ديال الخشب ديال الغابة jungle باش نصايب به شجره. المهم بعدا نعسو عاد باش نوريكم كيفاش تصايبوا شجرة النخيل في ماينكرافت. okay الدراري، بعد ما نعسنا دابا غادي نجي وغادي نسدو هنا، غنجي وغنديرو واحد وجوج، وغادي نحطو block هنايا ديال ال dirt، واحد جوج ثلاثة بلوكا، واحد جوج ثلاثة اللي بغيتو، وبلوكا واحد جوج. من بعد غتجيو تحطو بلوكة leaves، بلوكة leaves، لا ماشي تما، بحال هكا هنايا. وعاد باش تبقاو هابطين الدراري بال leaves غنوريكم كيفاش نطلعو هنايا، نهبطو نحطو بلوكة هنا، نديرو بلوكة leaves هنا، ونحطو بلوكة تحتها leaves. المهم الدراري واخيرا ودابا غادي نوريكم الشجرة اللي صوبنا والجزيرة اللي درنا. boom. الصراحة الدراري الشجرة معوقه، ولكن هذه زعواش. نحاول نقعد شوية، نحيد هاد اللعيبات هادو، والله حتى معوقه. okay بحال هكا ماشي مشكل، ما تبعد. okay بحال هكا وهكا، نحيدو هادي وهادي وهادي. صافي دابا تقدات شوية، نشوفو دابا كي ولات. nice، ماشي بزاف ولكن عادي الغرض. نحيدو هادو باش كتجيو لعندي لاش. وعاد باش دابا غادي نمشيو الدراري عند الجمال، ناخذ شي وحده. خديتها nice. ونمشيو الدراري ونجيبو الجمال ونشوفو واش تقدموا هاد البلاصة هادي. يلا let's go، نمشيو عندهم ونمشيو عند الجمال الدراري ونشوفو واش هاد البلاصة مزيانه ليهم ولا لا، شنو يكون الراي ديالهم. المهم راه جبت واحد اخر وان شاء الله سيتجوزون. okay والولد الدراري اللي غيولدوا لينا الدراري غادي نسميوه على سميه من احد المتابعين. داكشي علاش الدراري ديروا شي كومونتيرات اسطوريين، سبحان الله. يلا اجي. اهرب يا طاهر، اهرب يا طاهر، ما تلفتش وراك اخوي، اهرب يا طاهر. صافي اجي اجي اجي، انت غادي كتجري بحال المسطي. اجي okay الدراري احنا قربنا. ها انتم شوفوا المنطقة ديالكم، هي let's go. عجباتهم واقيلا. يلا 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 انتم تدخلوا قولوا لي الراي ديالكم في البلاصة، واش اسطورية ولا ماشي اسطورية. اللهم يبداو يضربوا لي هنا، حل لهم البيبان. okay ادخلوا، مرحبا بكم مرحبا بكم. واجري اغلق الباب. طان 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 طان. كي جاكم هادشي الاخوان؟ هيا هادشي اللي ما بغيناش. ها اول خطأ مطبعي عرفناه بعدا، لاباس غا مني عرفناه نسدوه نحيدوه علينا. هو هادي وتا فين غادي يا ولد حنين؟ وتا تعالى فين هو الاخر؟ ناري الاخر طلع من الجهة الاخرى. ناري ناري مصيبة كحلة. اويلي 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 اويلي، وانا من الصباح وانا نخطط ونخربق. ما عرفنا مش باغيين يتوالو ولا ما عرفتش يديرو. وما توالدوش برا، الله يعطيكم العذاب. oui جمول جمول، عطونا جمول. جمول، اول كلمة خرجت ليا من فمي هي جمول. ويتك ويتك شحال زوين. جوجي جوجي. حيدوا من الباب اصاحبي، احترموني شوية. هادو هما الجمال ديالنا الدراري اللي كاينين في المنطقة ديالنا. قولوا لي الدراري كيفاش جاتكم الشكل ديال البلاصة، وان شاء الله في الحلقة الجاية الدراري غنديروا شي حاجة اسطورية اكثر، نقدروا نبنيو شي بناية ولا نديروا شي حاجة ما احسن من هذه. الدراري كانت هذه النهاية ديال الفيديو ديالنا، ما تنساوش ديروا معكم واحد اللايك، شاركوا في القناة، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم الفيديو الجاي ان شاء الله. الدراري كتبوا لي تحديات في les commentaires الدراري باش نوسعوا المنطقة ديالنا ان شاء الله.